بعنوان وسطية الإسلام في باب المواريث. المولى سبحانه فرض علينا الصلاة، ولكنه لم يبين في القرآن كيفيتها ولا صفتها ولا عدد ركعتها، رغم أنها عماد الدين ورغم كثرة التنبيه عليها، ولكنها بينها النبي صلى الله عليه وسلم. هذه التفاصيل بينها النبي صلى الله عليه وسلم في السنة عن طريق السنة، المصدر الثاني للتشريع، وكذلك الزكاة والحج. أما الميراث فلم يوكل المولى جل وعلا هذه القسمة لأي أحد، لا لنبي ولا لرسول، تولى بنفسه تقسيم الميراث وتحديد أنصبته، وأنزله سبحانه وتعالى بقرآن يتلى إلى يوم القيامة. وفي هذه الحلقة نذكر الأمور التي تمنعك أو تحول دون أن تأكل ميراث الأنثى أو ميراث المرأة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كان أهل الجاهلية لا يورثون النساء ولا الصغار من الذكور، يقولون لا يعطى إلا من قاتل وحاز الغنيمة، وظلت المرأة محرومة من الإرث ظهورا متعاقبة حتى جاء الإسلام وأصبح الميراث، يعني رفع هذا الظلم وهذا الجهل عن المرأة، وأصبح الميراث نظاما اجتماعيا تشريعيا بأمر من المولى جل وعلا. يقول تعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. المولى جل وعلا أفرد ذكر النساء بعد ذكر الرجال لكي يعلم الرجال أن نصيب النساء أصيل ولا يستهان به، حتى لو كان قليلا أو محتقرا، فلا يجوز أبدا أن يستهان به. لا يبخس حقهن في الميراث مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. ونراه سبحانه قد بدأ ببيان نصيب الأنثى أولا في آية المواريث في سورة النساء في الآية 11. افتح كتاب الله تعالى واقرأ في الآية الأولى: يوصيكم الله، بعدها: فإن كن نساء وإن كانت واحدة فلها النصف، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس. أم يذكر إلا النساء، ذكر بالتفصيل من ترث من النساء وكم ترث ومتى ترث. الآن أيضا هناك جاهلية في بعض المجتمعات الإسلامية، يعني لا يورثون النساء، ولكن لأسباب قد تكون مختلفة عن الجاهلية الأولى، حيث يقولون إن إعطاء المرأة نصيب من الميراث، بذلك يدخل زوجها، وزوجها رجل غريب، يدخل في القسمة في الأرض والأموال، وذلك لا يصح ولا يجوز. أو يقولون أن ذلك عيب أو منقصة فلا يجوز أيضا، أو بدون تفكير، يعني هذا ما وجدنا عليه آباءنا من عادات وتقاليد غبية، أو لأي سبب آخر يرونه. المهم أن يحصل على ميراث المرأة، سواء كانت زوجة أو بنتا أو أختا، إما أن يستغل ضعفها لتتنازل له عن نصيبها في الميراث، أو يقطع رحمه جهرا، أو أن يمنعها من المطالبة به، فلا تملك المرأة إلا الإذعان خوفا من الإيذاء، أو منع، يعني لتبتعد عن المشاكل، يعني نأيا بنفسها عن المشاكل. إذا ما هو السبيل إلى وقاية النفس من أكل الميراث بغير حق؟ في الحلقة السابقة ذكرنا العقوبات الجسيمة التي تنتظر من يأكل ميراث المرأة بالباطل. اليوم نتحدث عن أمور 5 تقيق ذلك الإثم العظيم، تمنعك أو تحول دون ذلك الإثم العظيم. الأمر الأول: الإيمان بالله تعالى، واليقين بوعيد الله، واليقين بأن الرزق بيد الله. يقول تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ويقول تعالى في الرزق بيد الله، يبسطه لمن يشاء ويضيق على من يشاء. يقول تعالى: الله الذي خلقكم ثم رزقكم
ثم يميتكم ثم يحييكم. ويقول أيضا جل شأنه: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني: تربية النفس على الخوف من الله تعالى والحياء منه جل وعلا، لأن من يخاف الله ويستحي منه ويستحضر مراقبة الله لا يعتدي على عباده. هل تأخذ ميراثا بغير حق ثم تقول سيغفر الله لي؟ هذا هو طبع اليهود، فلا تكن مثلهم. كان من اليهود قوم ورثوا الكتاب بعد أنبيائهم ورسلهم ثم لا يشرف لهم شيء من الدنيا إلا أخذوه، يعني كلما هف لهم شيء من أمر الدنيا أكلوه ولا يبالون أحلالا أم حراما، ثم يتمنون المغفرة من الله. قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. الأمر الثالث: العبرة والاتعاظ. العبرة والعظة. عرفت ما ينتظرك إن أنت استحللت مال الأنثى بغير حق، فالزم الطاعة. اعتبر من الآيات والأحاديث التي بيّنت جزاء تلك الجريمة، ولا تكن ممن لا يذكر ولا تنفعه الذكرى فتدخل تحت قوله تعالى: وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. الأمر الرابع: العلم بحدود الله تعالى وبأحكامه. ورد في الأثر: كل من عصى الله فهو جاهل. كل من عصى الله فهو جاهل. الجهل سبب من الأسباب التي تؤدي إلى ارتكاب المعاصي وإلى الظلم. طيب، لا بد أن تعلم أن كل عرف يخالف نصا شرعيا فهو فاسد. يعني لا ينبغي أن نبطل النص الشرعي في مقابلة إحياء عرف فاسد، ذلك لا يجوز ولا ينبغي في الإسلام، لا يلتفت إليه. وإذا تمسكنا بهذا العرف الفاسد فنكون بذلك يقع علينا الإثم وعلينا من المولى جل وعلا وزر، نسأل الله السلامة. العرف أقصد به هنا العادات والتقاليد التي تقول إن المرأة لا يجوز لها أن ترث أو أن ميراثها يأخذ أبيها أو زوجها. هذا عرف فاسد يخالف نصا شرعيا صريحا. الأمر الخامس والأخير: تحري الحلال والاستغناء به عن الحرام، لأن الحلال والحرام إذا اجتمعا غلب الحرام. يعني إذا اختلط كل من الحلال والحرام أخذ الجميع حكم الحرام. والله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. والنبي صلى الله عليه وسلم كان من دعائه: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. وورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منه اليوم قبل ألا يكون دينار ولا درهم، من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم يكن حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. إذا فالسبيل إلى تجنب أكل الميراث أو أي مال بغير حق 5 أمور: الإيمان بالله تعالى، واليقين بوعيد الله، واليقين بأن الرزق من المولى جل وعلا، تربية النفس على الخوف من الله تعالى والحياء منه، العبرة والعظة، والعلم بأحكام الله تعالى وبحدوده، وأخيرا تحري الحلال والاستغناء به عن الحرام. نسأل الله تعالى أن يكفينا وأن يثبتنا على دينه وطاعته وأن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.